أصدقائنا متابعين قناتنا على اليوتيوب، قناة الأسلم جيد. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير، والله تكون في احسن الاحوال. جينا هنايا لشاطئ مدينة اسي، درنا الطليله هنايا نقوموا بواحد ونشاركوا معكم ان شاء الله المشاهد هذه. نتمنى والله تكون في المستوى وتعجبكم، وما تبخلوش علينا بالتعليقات ديالكم. راه هو دابا هذا اللي كتشوفوا ورايا هو كاين نادي ديال السيرف في الباب ديال المرسى، الباب ديال الشاطئ مدينة اسي. هذا هو الباب ديال الشاطئ، شاطئ مدينة اسي. احنا غندخلوا ان شاء الله باذن الله، نتمنظروا شويه ونخربوكم من هاد المناظر اللي كاينه. كما قلنا كاين شويه الحال بارد اليوم، كاين ريح نيت. المهم تقريبا هاد 4 ايام كلها بارده شويه، ما كتعداش 28 دوغري ولا 30 31. حتى اليوم تقريبا نفس كنحاول نجنبو صورة اللي كتشوف شحال كنجنبو احتفاظ على الخصوصية. الرمال الذهبية وزروقة المياه، لكن ما قلنا البحر اليوم شوية مشد نغوص شوية، وماشي غير اليوم، راه تقريبا تعدى السيمانة. داير هاد التويج في الصوت، كاين الريح كتير. هاد الباليز هادي ديال سيدي بوزيد عاطيه منظر زوين في الشاطئ بكل صراحة، واخص ملي تكون الفوق تمنظر في الماء العلو، المنظر ديال العلو عايشين. وهذا سيدي بوزيد فضاء سياحي بالنسبة لمدينة اسي بدون منازع. المدينة كلها سياحية، فيها راس النفع، كاين عين اللبان، المنطقة كامل راس النفع. كيجيو الناس بزاف، أي تذكير الناس في اسي. الشاطئ تقريبا 5 كيلومتر على مركز المدينة، ما بعيدش. كيجيو ليه الطوبيسات، واللي عنده شي حديد راه كيجيو، ولا الطاكسيات. بغا يجي هنا راه كيتكراو لي باراسول كراسة.
الناس ما كيراعيوش اللي كمل من الحاجة يلوحها، ولو انه راه داير ليهم راس بلاستيك وراس طابوبيل وبنادم ما كيتبقاش هما عياو. غنقربوا ان شاء الله راس الفعا ومن تما نختموا هذا الفيديو هذا. وصلنا وقت الخيانة دابا يا اخر هنا كدوز كما قلنا واخا شويه الحذر ولكن كاين الناس والبحر شويه منقوص الصوت ديال المراكب من داخل المرسى كما كتشوف. راس الفعا هو الأحزان هو الأرض. دابا راس الفعا كاين طوموبيلات تما. المهم هاد المنطقة ديال سيدي بوزيد راه هي اللي فيها راس الفعا، وكتبعد على مدينة أسيوط تقريبا شي 5 كيلومتر. هذا مركز المدينة، وكنشدو انتظار ديالنا على حساب شوية في الصوت يسمحوا لنا، كاين الريح بزاف. نادي راس الفعا اللي كتشوف كيهبطوا لها بالطوموبيلات وكيهبطوا لها بالدروج من الفوق. وهذه هي اللمبيله الفوق، البلاصه اللي كتشوف الفوق ديال اللمبيله. راه كاين شي فيديوهات في القناه ديالنا على اللمبيله وعلى راس الفعا تقريبا كاع المناطق السياحيه. دابا هنا الفوق هنا كاين عين اللمبيله اللي كيدخل مع الماء كيهبط عليها هاكا كيمشي كاين اليوم كاين تشل الماء الملح. صراحة سيدي كل منطقة سياحية امتياز، وكيجيو الناس كيبقى تقريبا حتى الليل كاع، والحمد لله كاين الأمن بكل صراحة، سواء هنايا في راس الفعا ولا في الشاطئ. الشاطئ كاين اللي كيجي كيدير جميلة طاجين. هذا البلوك هذا هو المدخل ديال مدينة أسيوط. هذاك اللي كيبان عالي هذاك هو كان سميتو التوكسيدون. كتسيب البواخر كينزل كيتصاوب الماء. نشكركم بزاف على التفاعل ديالكم مع التعليقات الهادفة. الناس كاين الناس اللي باقي ما مشاركينش يشاركونا ويشاركوا في القناة يتابعوا المشاركة ويفعلوا الجرس على الكل باش يوصلوا كل جديد. هذه هنا اللميرة كاينة الفوق، هاد البلاصة هاهي كيهود الماء، كيجيو الدراري يعومو وكيجيو يتسلو بماء محلو ما نقي، ولكن الماء نقي الفوق اللي بغا يشرب هذاك الشيء، هذا ماشي للشراب.
هذه هي النهاية ديال الشاطئ. الطريقة كتجي حتى لهنا. كما قلنا هذه دابا راهي راس الماء كيبانو كومبليت. تحية لكل المتابعين القناة وعموم المشاهدين. تحية للناس اللي في الغربة كيتفرجونا. تحية للناس في العراق، مصر، السعودية، الصومالية، الجزائر. تحية لكم. هذا الباب التالي ديال السوق. هنا في كاينة الصخرة. بكل صراحة الشاطئ زين، رمال ذهبية. واخا كيكون شوية الصعوبة، يكون البحر عامر، العومة كيكون شوية الصعوبة. الناس يلا كاين السوس. حنا دابا ان شاء الله غادي خارجين من الشاطئ من بعد هاد الجولة اللي درنا. نمشيو ان شاء الله ونلتقيو بكم في فيديو اخر ان شاء الله. انا باقي معكم باذن الله. ما تبخلوش عندنا بلايكات والتعليقات راه مهمه، وبارطاجيو الفيديوهات ديالنا مع الاصدقاء ديالكم، ودخلوا قناه من اسيم جيد. راه فيها جولات ومعلومات ومحتوى متواضع ومتنوع. وكما قلنا راه كاين عندنا فيديوهات اخرين على حساب الشاطئ وراس اللفعه وعين النميره، كاع تقريبا المناطق السياحيه هنا فاسي درنا التغطيه ديالها. انتم بغيتو الشاطئ، دابا حنا غنودعوه باذن الله سبحانه وتعالى. كاين واحد الملعب هنا صغير، واحد التيران صغير ديال كرة السلة كي كتشوفوا. وما الفوت كاين في راس الفاع، كاين تيران ديال القرب. كما قلنا حنا خارجين ان شاء الله، قربنا نخرجوا على الباب. دابا تقريبا هادي شي 1:30 بدا يدخل الحال، ماشي بحال الصباح. لي باف هنا كيديروا موسيقى. هنا ما كاينش قهاوي، كاين غير الكيوسك هادو كتشوف. عندنا داير هاد طريقة توعية على حساب البلاستيك باش ما يتلاعش. دابا عنده شي بلاستيك ولا شي حاجة يجيبوه هنايا. كتشوف منظر زوين داير صراحة. هما كاتبين الشعار بحر بلا بلاستيك. غادي نودعوكم ان شاء الله بحول الله. نلقاو في فيديو اخر. مع السلامة.